S23 Ultra 512، ثمن 256 جيجا. ارا برا عليا خويا، اللوينات كاملين حاضرين معاك. ما ولفناكم الخوت، دائما تنقولها وكنعاود نقولها، كيبان ليا commentaire واحد جوج يتزاد غير الثالث، ثالث زبون يسولني على الموديل نخدم عليه نجيبو. كنتو طالبين غير 256 جيجا 8، عارفينها دايرة 7800 درهم، 800 درهم، 8000 درهم. اش جبت لك؟ 512 جيجا، 10 على 10، 512 جيجا، 12 جيجا في la RAM. تندوي معاك ما نتذاكروش، خيال، مشاكل الجناب ما كاينش الاخوان. 512 جيجا، 12 جيجا في la RAM. طلبتو الخزي ديالها حضر، طلبتو ال pink ديالها حضر، البيض ديالها حضر، اللهم بارك. كنقول لكم الاخوان راه zéro commentaire. ها ال noir officiel 100%. هذاك الشيء ديال الظهر ما فيهش ال IMEI حقه ديال اوروبا، هذاك الشيء راه ما عندناش الاخوان. هذاك produit فيه ال IMEI ديالو، ها هو officiel 100%. بلاستيكات في الجناب، كاين اللي مازال فيهم بلاستيكات الاخوان. بعجاله ما نطولوش، الجمعة راه ضروري كتكون فيها المفاجاه. غتجيب لي خويا اولا اختي 7999، غنعطيك S23 Ultra 512 جيجا، 12 جيجا في la RAM، جميع اللوينات ديالها. اكثر من هذا الجهد الاخوان راه ما كاينش، وكيف ما العادة ما كاينش الغلط قولا وفعلا بجهد الله عز وجل. وانتم غير امرونا الاخوان وعندنا بيفون ينفذ بجهد الله عز وجل. اللهم سخر وسلم.